اجي اخويا زهير، وها هو ال restaurant اللي قلت لك هو هذا. وصاحبي انا صاحبي دير شي restaurant classe، جايب لي restaurant شعبيه. وصاحبي هو خصنا نتعاونوا مع هاد مال ال restaurant ات، هادو هما اللي دايزه فيهم. ماشي مشكل، ولكن شوف، وانت ما كتعرفني ما كنعرفك. صافي مشات، يلا. السلام عليكم اخويا، اصوب لي اخويا واحد الطبسيل ديال البصاره وتهلا في الزيت الله يحفظك. اي اخويا مرحبا، نصوب لك بصاره وندوب لك الزيت. اخويا صوب لنا شي طبيسيط الحمص. اي اخويا نصوب لك الحمص، ارتاح بحال انا. اخويا البصاره ديالك بالصحة والراحه. شكرا اخويا، الله يحفظك. هاك اخويا الحمص ديالك بالصحة والراحه. الله يحفظك اخويا. اصاحبي مالحة اصاحبي هاد البصاره. كيفاش البصاره مالحه؟ انا راه النهار كامل وانا كنبيع في ديك البصاره، غير انت اللي جاتك مالحه. ودابا كذبتيني اخويا انايا ولا ما تيقتينيش وعيطت لذاك الدري. اش اخويا دخلنا هادشي، الله يرحم الوالدين. نجي ندوق. ماشي هكاك اخويا الدوقان، جلس اخويا ودوق، جلس جلس جلس. اييه. جلس دوق اخويا على راحتك. دوق اخويا، نزيد ندوق. غير دوق، زيد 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 زيد، انت اللي قلنا اخويا واش مالحة ولا ما مالحة. انا اخويا انا ندوق ونقول. ودابا راك تكون دوقتي دابا. ومالحه اخويا. ياك؟ آه. وسمعت اخويا شنو قال لك؟ واش غادي نقول لك اخويا؟ الا قال لك هاد السيد مالحة انا نجيب لك شي حاجة اخرى، ما عندنا ما نديرو. ايا اجي لهنا صاحبي، صافي ما خصني والو، انا نايض بحالاتي. تا هذا مالح وصاحبي، ايا جيت هاد الحمص راه مالح. كيفاش تا الحمص مالح؟ واش غير نتوما اللي جاكم هاد الشيء مالح؟ كيفاش هاد الشيء؟ ايوا ولا ما تيقتينيش انا عيط لهاد السيد هذا يدوق. اجي اخويا الله يرحم لك الوالدين، دوق لنا هاد الحمص. اش اخويا اللي جازك بخير، دوق لنا هاد الحمص. اييه نجي ندوق، يا بسم الله. ودوق اخويا دوق شوف. اييه اخويا لا كندوق، عندك الصح اخويا مالح شي شوية. ياك؟ عندك هادشي مالح كاع، واش باغي تصيفطنا للسبيطار ولا؟ يلا اصاحبي انت نمشيو بحالنا، زيد زيد اصاحبي زيد. واش شنو قلت لك؟ هادشي راه عندك مالح. ها مالح اصاحبي. كيفاش هاد الشيء؟ البصاره مالحة والحمص مالح وانا ما درتش كاع الملحة. واش نتوما انا غسلوا دوك الطباصل الجدام، هذا ماشي البشر. واش اخويا زهير، حنا تغدينا بليكي. ويلا ندبرو فين نتقهواو، يلا. يلا زيد.